الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. إقامة الصلاة، إقامة أي شيء يعني جعله مستويا لمهمته. تقول إيه؟ أقام الغصن. الغصن عادة لما نقطعه مثلا من شجرة يبقى فيه إيه؟ شوية عود، شوية كده، شوية فروع كده، ونقطعها، يقوم لما يجي إيه؟ يقوم يقومها كده ويخليها إيه؟ يبقى إقامة الشيء يعني إيه؟ جعله مستويا لمهمته. جعله مستويا لمهمته، مش ضروري يكون عدل يعني، لأن قد تكون مهمته فأنه ينعوج شوية مثلا. يبقى إقامة الشيء جعله مستويا لمهمته. وإقامة الصلاة يعني جعلها إيه؟ مستوية لأداء مهمتها. فكل شيء مستو لأداء مهمته يقال له إيه؟ أنك أقمته. ولذلك السوق اللي رايجه وربحت ومشيت وفيها تجاره يقول لك ايه؟ اقامت السوق، يعني سوق ماشيه، سوق ماشيه. يبقى الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ايه؟ ومما رزقناهم ايه؟ ينفقون. وهنا تلحظ ان كلمه الزكاه ما جاتش، انما كلمه النفقه وكلمه الانفاق دي اوسع شويه من الزكاه، اوسع شويه، لان الانفاق ده يجي نفقتي على نفسي، يبقى اكنني لازم نعمه ربنا تظهر علي، وانفق على اهلي، وانفق على الفقراء من الزكاه، وانفق على غير الفقراء بالهبه والصدقه مثلا، هديه. اذا ومما رزقناهم ينفقون ما حددتهاش في مين، علشان تدي اريحيه واسعه للايمان، اريحيه واسعه للايمان. يعني نفقتي على نفسي، نفقتي على اهلي، نفقتي مثلا على اهل الزكاه، نفقتي مثلا على الاحباب، كل دي داخل في ايه؟ كلمه ايه؟ نفقه. اذا نظرنا الى ان كل صفات الاحسان الموجوده في المناهج تنحصر في هذه الثلاثه: القلبيات الايمانيه خلاص، والقالبيات الخضوعيه في الصلاه، والاريحيات البذليه. لما تيجي بقى تاخد القيم في معناها التواضعي تقوم تجد الصلاه دي ساعه ما تدخل كما قلنا منتهى الخضوع، لانك بتجيب اعلى شيء مع اوطى شيء، مع القدم، الراس مع القدم. والمهم ما بتعملهاش بدروه بنجوه، يعني في خلوه، لا، قدام الناس كلها. فاللي شاف القامه المنتصبه واللي شاف الجاه وشافك ايه؟ ساجد لله. يبقى اذا استطراق، زي ما قلنا استطراق الايه؟ استطراق الايه؟ العبوديه. تقوم دي تمنع الغرور الكبريائي في النفس البشريه. ان كانت وظائف المجتمع تقتضي تميزا، فوظائف العبوديه تقتضي تساويا. ويبقى القدر الجامع بيني وبينك في اي عمل عملك، مش انت رئيسي ولا انا مرؤوس لك، انما عملك قد يكون رئيس عملي، انما انت مش رئيسي. شوف الفرق بين الاثنين. يبقى العمل هو اللي ايه؟ تركيبه العمل، ان العمل ده فوق ده، مفهوم؟ ولذلك قد اكون خيرا منك ان كنت مرؤوس مثلا كويس مثلا، فلما تيجي للصلاه تجدها عامله لنا الايه؟ هذا الوضع. وايضا تعطي انك اذا ما قدمت انسانا لامامتك يبقى معناه انك انت ايه؟ طوعه، بس طوعه الامتي. لا تستطيع ان تقول الله اكبر مع انها عباده الا اذا قال هو الله اكبر، ولا تستطيع ان تركع الا اذا، ولا تستطيع ان ترفع راسك الا اذا. ليه؟ لانك انت خولت له هذه الايه؟ هذه المهمه. لكن طالما هو ماشي على المنهج اللي حاكمني وحاكمه ماليش كلام وياه. لكن اذا شاذ شويه بقى وتروح سبحان الله وتروح معدله، يبقى علمني
أن الولاية في كل شيء بحسبها، ما نبهوأش رقعة الولاية. خد الولاية على قدها، هي في ايه؟ في كذا، ما تعديهاش لكذا، والا لو تعدت لكذا هقول لك لا، هقول لك لأنه لا طاعة لمخلوق في معصية الايه؟ ولو أن كل ولاية ظلت محجوزة في مكانها الطبيعي لما أنف واحد من ولاية أحد عليه أبدا. ليه؟ لأنه هيبقى في خدمتي، هيبقى. لكن اللي بيخلي الناس، ليه بيخلي الناس مثلا تتسامى إلى أنه يبقى هو الحاكم ويعمل انقلاب زي ما بنشوف في الدول كده؟ ليه؟ لأنه شايف الحاكم مش في إطار الولاية، بل هو مزود الايه؟ يقول لك وانا ليه ما بقاش؟ انما لو كان شايفه في اطار الولايه يقوم لا يراه الا شقيا بالحكم، لا يراه الا متعبا بالحكم، فبدل ما يستشرف ويتسامى على انه يبقى حاكم يقول الله يعينه يا شيخ ويبعد عنا الحكايه دي. ايه اللي بيخلي الناس تستشرف؟ انهم واخدين الرقعه اوسع من المساله، ويا ليتهم يقتصرون على الرقعه في ذواتهم. يمكن اللي متصل واللي قريب دواير بقى، يوم دي اللي بتخلي ايه؟ اللي بتخلي كل واحد ان لم يستشرف الى ان يكون حاكما لينعم فيعمل ايه؟ يبتدي يتقرب بغير حق. اللي الصورة هتيجي وينافق، اللي الصورة هتيجي تعالج صورة البقرة في هذه الايه؟ هذه المسألة هيبقى ايمان وكفر ونفاق، 3 أقضية هم اللي ايه؟ بيسيطروا في الكون. فيجي الحق سبحانه وتعالى الذين يؤمنون بايه؟ بالغيب ويقومون الصلاة، وكلمة ومما رزقناهم ينفقون دي بتاخد كل إطار الحركة في الكون، لأن ما دام ينفق مما رزقناه يبقى هو أحسن استقبال أسباب الله في الكون، ولما أحسن استقبال أسباب الله في الكون وتفاعل معه فتفاعلت معه يبقى يستطيع أنه يعمل إيه؟ أنه ينفق. لولا هذه ما يستطيعش أنه إيه؟ ينفق. يبقى كل حركة الإيه؟ كل حركة الكون، ويبقى كأنه في الكون مضارب لله. مضارب يعني ايه؟ يعني واخد الخير بتاع ربنا بشويه حركه منه، وبعدين ربنا بيقول له عايزين ايه؟ نقسم بقى النتيجه. انا مش هاخد كتير، انا هاخد مثلا 2.5%. شوف بالله صاحب راس المال كله بياخد 2.5%، ويا ريته بياخدها لايه؟ هو بياخدها لنفسه؟ ده بياخدها لايه؟ لاخيك، وهيبقى ياخدها لك، وهيبقى ياخدها يبقى اذا كل الحركة الحياتية في الكون نشأة من ايه؟ نشأة، احنا قلنا في حلقة سابقة او في لقاء سابق ان الانسان والاسرة والامة والعالم يحكمها شيء واحد في حركة الحياة، وهو الانتاج والاستهلاك. انتاج والاستهلاك. إن كان الفرد أو الأسرة أو الأمة أو العالم ينتج مثل ما يستهلك يبقى تجمد، هيفضل كده. طب وإن كان يستهلك أكثر مما ينتج يبقى هيخرب ضروري، والخراب ده يحدده الفارق في طب امال يترقى امتى؟ إذا كان ينتج أكثر مما يستهلك. ما دام ينتج اكثر مما يستهلك يبقى معنى ذلك زي ما قلنا ان هو هيتحرك في الحياه حركه تسعه وتسع من يعول وتسع العاجز، وتسع العاجز. وما دام تسع العاجز يبقى فيه الكفاله الايه؟ اللي موجوده. يقول بقى الحق سبحانه وتعالى كلمه ومما رزقناهم ينفقون، يبقى ما هو الرزق؟ ايه هو الرزق؟ الرزق انت بتفتكر انه الشيء المباشر للانتفاع. لا، قد يكون الشيء المباشر للانتفاع. اذا نظرت الى الهواء مثلا على طول
وإن إذا نظرت إلى الماء الساقطة إلى السماء. إنما بعد ذلك في الطعام قد يوجد إذا كنت عايز تعيش بقى متبدي على الأحراش اللي بتطلع لكن كنت عايز بقى ترتقي وبتزرع ومش عارف إيه، يبقى الرزق مطمور الأسباب. حين يرزقك مطمور الأسباب يبقى هو ده الرزق اللي اداك الأرض اللي فيها العناصر وصالحة لأنك أنت تزرع فيها وتستنبت، يبقى هو ده الإيه؟ هو ده الرزق. يبقى إذا الرزق مش ضروري يكون إيه؟ مباشر الانتفاع، بل يكون إيه؟ يكون مطمور الأصل. هل أنت مثلا إذا جيت في أول الشهر وجيت في القرار بتاع المطبخ وجبت تموين الشهر كله، هو تموين الشهر كله ده ساعة ما بتيجي تاكل بيجي لك كده تموين ولا فأنت أعطيت الست في البيت رزق طول الشهر، بس إيه؟ مطمور في المواد اللي أنت بتسميها إيه؟ المواد التموينية. وبعدين انقلها شوية، مطمور في شوية البذر اللي أنا بذرتهم في الأرض وهيطلعوا لي مثلا خضار، شوية يطلعوا لي مثلا قوطة، يطلعوا لي أي حاجة اسمها إيه دي؟ إذا فالشيء قد يكون رزقا بالقوة وقد يكون رزقا بالفعل. الرزق بالفعل هو المباشر للانتفاع، والرزق بالقوة هو ما يؤول بحركة منك وتفاعل منك إلى أن يصير إيه؟ إلى أن يصير رزقا. فمثلا القمح مثلا حب هو رغيف بالقوة، إنه إن لم يكن رغيفا بالفعل. رغيف بالقوة يعني إيه؟ يعني تستطيع إنك أنت تاخده تطحنه وبعدين تعجنه وبعدين تخبزه يبقى رغيف. اسمه رغيف بالإيه؟ اسمه رغيف بالقوة. لما يبقى رغيف ده يبقى رغيف إيه؟ بالفعل بقى. النوايا النهاية بتاعت البلح دي بيسموها نخلة بالقوة، يعني إن خدتها وغرستها مش عارف إيه وبتاع تبقى نخلة. لما تبقى نخلة بقى بالفعل تبقى اسمها نخلة بالإيه؟ إذن فالرزق نوعان، رزق بالفعل وهو الذي إيه؟ تأخذه مباشرة، ورزق بالإيه؟ بالقوة. لما تروح الغيط كده وبعد ذلك تلتفت تلاقي إيه؟ تفاحة تاكلها، الأرض أخرجت رزقا بالفعل، مش كده؟ طيب طلعت كساية، شفت ازاي؟ هتبقى بعدين رزق بالايه؟ هي رزق بالايه؟ بالقوة. وبعدين تبقى رزق بالايه؟ بالفعل. وبعد طب رحت جبت برسيم له رزق بالقوة، تقول له لا ده هو رزق بالقوة، هتروح وتأكله للمشي فتقوى على حملك، مش كده؟ او تأكله للجاموسة اللي بتحلب لك فتطلع لك الحلاب، يبقى اسمه رزق بالايه؟ رزق بالقوة. إذا ومما رزقناهم ينفقون. لا يجب أن يقتصر الرزق على الرزق بالفعل، بل إذا أردت أن تتسامى في النفع ارزق بالقوة. يعني لما يجي لك واحد فقير ما تدلوش رزق بالإيه؟ بالفعل، تديله رغيف وشوية طبيخ يأكل. أنت اسمك اديته إيه؟ رزق بالفعل. لا، بالك أنت علشان تكفيه شر المسألة تعالى على حاجة كده تنفع وقول له خد دي واعمل لك كشك مش عارف ايه، ولا خد لك سبوبة ايه، وادي له كده، يبقى اسمه اديته رزق بالايه؟ برزق بالقوة. الرزق بالقوة دي هتقدر تعمل ايه فيه؟ بدل هو ما تعود يهمل طاقته الحركية، وإذا تعود أن يأخذ رزقا بالفعل وليست له الطاقة الحركية تعطلت فيه يتبلد حسه الحركي ويستمرئ هذه المسألة. خطر المجتمعات من هذا، من انك انت تؤثر ان تعطي رزقا بالايه؟ رزقا بالفعل. لا، ولذلك خير الصدقة ما اغنى، يعني ما يخليش واحد بعدين يطلب تاني، تقوم تديله ايه؟ تعمل له ايه؟ رزق بالقوة. ليه لما تديله رزق بالقوة هتضطر إلى أن إيه؟ يحرك طاقته، فإذا ما حرك طاقته انتفع الوجود، مش هو فقط، كله، لأن الوجود منتفع بالحركة أراد المتحرك أم لم يرد. يعني حركة الناس تنفع الوجود، أراد المتحرك
او لم يرد. احنا ضربنا مثل قلنا مثلا الرجل اللي عنده كذا 1000 جنيه وبعد ذلك يلقي الله في باله خاطرا يقول لماذا لا استغل هذا المال المكنوز عندي في ان ابني مثلا عماره تدر علي كذا في الشهر، ويضخم الله له ايه الجدوى، فيصبح بقى يجيب المقاول والمهندس ويجيب الفاعل مش عارف ايه. لا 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 لا. هذا الخاطر اللي جه له في حركته وان لم يقصد ان ينفع الناس فقد انتفعوا. الذي حفر ارضه انتفع، واللي ضرب له الطوب انتفع، والذي بنى انتفع، واللي غفى انتفع، واللي ضرب بويه، واللي عمل ادوات صحيه، والنجار الله، والكهرباء، كل ده انتفع. هل كان يقصد ان ينفع؟ لا، انها حركه في الكون، والحركه في الكون تفيد غير المتحرك. خدت بالك وياي؟ وان لم يقصدها، وان لم، ولذلك يقدر الله هذه المساله. هب ان ثلاثه، واحد عنده 1000 جنيه والثاني عنده 1000 جنيه والثالث عنده 1000 جنيه. اللي عنده 1000 جنيه حطهم في خزنه وسك عليهم كنزه، وواحد راح اشترى بال1000 بتاعه بيت، وواحد تاني اشترى بال1000 بتاعه فدان. نقوم لما نيجي اخر السنه نقول له يا اللي كنزت ال1000 جنيه هناخد منك 25 جنيه. وانت اللي خدت بنات البيت مش عايزين منك حاجه، سكنت ولا قعدت ولا بتاع، مش عايزين منك حاجه. ليه؟ لانك اخرجت ال1000 كلها للنفع العام. خرج المال كله للنفع العام، فانتفع الناس وان لم، ولو اللي جه يسكن، ولو اللي جه يسكن انتفع. واللي في الارض ما بنقولوش قوم الارض وطلع زكاه، هي طلعت لك قد ايه وبعدين ناخد نصف العشر ولا العشر ولا البتاع. ليه؟ لانه اخرج المال للنفع العام. واحد دخله 1,000,000 جنيه وبينفقه كله، ما بنقولوش زكي. ليه؟ لانه اخرج ماله انفقه في الايه؟ في النفع العام. وان كان ينفقه في، ما دام ينفقه في حل، وان كان الحل واسع، بياكل كويس وبيلبس كويس، ما بيلبسش الجلابيه الا مكويه، ما بيلبسش الا تركلين، ما بيلبسش نقول له يا اخي ايه، ما يجراش حاجه ابدا، ما دام الشيء حلال انتهى كل شيء، خرج للنفع العام. لان طرف اي واحد يشكل ضروره للاخرين، مش كده ولا لا؟ اللي بيلبس الجلابيه ما بيلبسهاش الا مكويه، ما تقولش عليه متأنزح، ده ربنا حاططها في مخه كده انه الجلابيه ما كانتش مكويه ما ينبسطش. ليه؟ علشان فيه هي طرف بالنسبه له ولكنها تحقق ضروره بالنسبه للاخر. اللي مش قادر مثلا يروح الا في التاكسي وربنا يخلي جسمه خدلان كده، ربنا مدي الخاطر ده في قلبه عشان بتاع التاكسي يرتفع. اللي قاعد وحاطط رجل على رجل على القهوه وكل يوم يمسح الجزمه مثلا، ما تبقاش تقول ايه اللي مش عارف الايه دي، لا، ما دامت المساله في حل هو بيحقق ضروره لمين؟ بيحقق ضروره للايه؟ للاخر. اذا فكل حركه في الحياه يفيد منها غير المتحرك، رضي المتحرك او لم ايه يرضى. فحين تاتي لتنفق يعطي ما يغني. ما يغني يعني ايه؟ يعني ما تخليش باللقمه. زي الشيوعيه مثلا عايزين اللقم باللقمه، نقول له لا، اعطي ايه؟ ما يغني. ليه؟ لانك انت ستستغل حركته. حركته دي هتنفع مين؟ هتنفع في الايه؟ في الكون. ولذلك كلمه النفقه دي كلمه دقيقه. ومما رزقناهم ايه؟ ينفقون. يقال سوق نافقه. سوق ايه؟ نافقه. هي النفق دي موت الحمار. الحمار لما يموت يقولوا ايه؟ نفق الايه؟ وازاي يقولوا نفقه السوق؟ لان السوق الاصل فيها انها مشحونه بمواد معرضه للبيع. نفقه السوق يعني ما عادش حاجه ايه. شوف ازاي بقى؟ يبقى نفقه السوق يعني ايه؟ يبقى كل ما تعمل عمليه زي دي يبقى اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ نفقه. يعني طلعت المسائل الى ايه؟ الى مراداتها الايه؟ الحقيقيه. ومما رزقناهم ايه؟ ينفقون. اولئك الذين يؤمنون بما انزل اليك والذين يؤمنون بما انزل اليك وما يبقى الايمان هنا مرتين. الايمان الذين يؤمنون بالغيب، وبعدين الذين يؤمنون ايه؟
لأن الدعوة المحمدية إنما جاءت لتواجه معسكرين عنيدين، معسكر لا يعترف بمبدأ الألوهية، ومعسكر يعترف بمبدأ الألوهية بس في إطار تعبدهم وديانتهم أهل الكتاب يعني. يبقى إذن الإيمان هيبقى إيه؟ إيمان الجماعة المكيين اللي هم ما كانوش يؤمنوا بارتباط الأرض بالسماء، وبعدين الجماعة اللي هيعالجهم هم اليهود اللي هم فاهمين إنهم هم أقدم في ارتباط إيه؟ في ارتباطهم بمنهج الإيه؟ بمنهج الله، ويدلون على غيرهم بأنهم قوم لهم علم بالكتاب ولهم سبق دراية بما أنزل من السماء ولهم شرف اتباع رسالة لموسى أو لعيسى. يبقى أكننا عايزين لونين من الإيمان، لون يؤصل أولا الإيمان باتصال الأرض بالسماء، ولون تاني يؤمن بالدين الجديد ده على أنه ناسخ، يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وكلمة وبالآخرة هم يوقنون جاء في المحز، لأنك حين تقرأ التوراة كلها لا تجد شيئا يتعلق باليوم الآخر، فكأن مشكلة اليوم الآخر دي بالنسبة لليهود مشكلة ضخمة، لأنها لا تخطر لهم على بال.